سنة 1972 يمكن كنت أنا بتصور السكوند، بنسمع صوت الطيران، وصوت الطيران لما نسمعه بنعرف منيح إنه ما بيجي كسدورة ولا جاي يرش ملبس، ونحن من هالناس. هون بيطلع صراخ، هون بيطلع بكى، هون علامات الخوف، هون غبار، هون شظايا، هون حدا زت حيله، حدا نزت من هوا القذيف. نحن لأننا كشاف حسينا في علينا واجب، بس كنا عم نخبص بالوعد. من هون ولدت الفكرة، صار كل ذهننا إنه هذا الحرب اللي بده يأذي جاري وابن بلدي ومنطقتي وكذا لازم يكون حله، فإذا أنا لازم أتطور إنسانيا وتقنيا لأقدر ساعده. تعرف الحرب بدها كل شيء، مش بس دبابات ومدافع، بدها طب. كنا بالدفاع المدني أو أوهمونا إنه نحن بالدفاع المدني، إنه نحن فرقة حتى يعني يشجعونا. صغار كنا 14 يعني، وانت عم تفكر انه انا بدي البس الرينجر، بس رغم اجري صغير بدي الرينجر على اياس امتى بدي يصير. بس انه كن مهتم بمواضيع الاسعافات، يعني تضميد الجروح والخبريات والانقاذ والتنفس الاصطناعي كان هوايتي، بس انه بدي مارسها. فكانوا يخلونا بالمركز ويروحوا الكبار، فنحن نزعل انه نحن بدنا نروح. وين بدك تروح؟ لعبة، رايح تلعب. بس تلعب انه شو تلعب؟ تلعب انك تشيل الجثث. انه بدي يعملوا انه نحن بدنا نطلع بالامبولانس ولابسين هيدي الدسارة وماسكين الهواء بالامبولانس وبدنا نشيل جرحى انت عم تقنع حالك انه هيدا لازم يكون طبيعي. كارنتينا كانت الوش الصعب اللي لبنان ما بيقشعه. كان في المخيم، يعني في ناس من جميعه، وكان في بالكارنتينا حكمة متطوعين وراهبات، مدرسة بحد ذاتهم. قلت أنا ما زال تعرفنا عليهم، أنا بدي أروح ساعدهم. قالت لي الراهبة بس صعب كتير، لأنه بتلاقي ناس مش ما بتعرفيهم ناس. قلت لها ايه، هو إنسانية مع شخص ما بتعرفه أحسن لتشوف أنت كيف تتصرف أنت وياه. خلصنا الكارنتينا أول سنة، تاني سنة، ثالث سنة، عملنا ترافو براتيك، خلصنا 20/20. برافو عليه، عمل شغله 99%. هيدي مش موجودة بقاموسنا، لأنه في إنسان يا بيموت يا بيعيش. نحن بقاموسنا في شغلنا ما نعمله 100%، فيش 60 منيح 70 منيح، 100%. يعني الرنجر عم بعطيك بده يكون يلمع، الثياب مرتبين، ما في دقن ومشيط، ما في مظاهر دينية نهائيا، لا صلبان ولا غير صلبان. الاستقطاب اللي كنت اعمله انا في بالمؤسسة يقولوا لك 1 2 3، انا هذا كله ما اعترف فيه. انا اجيبه هالشخص بدي له حبيبي انت جاي مش رح تساعد العالم بس، انت بدك تمسح، انت بدك تجري، انت بدك تكنس. انا انطلق من المركز تبعي لبرا، مش بالعكس. بدك تنفذ كل شيء ينطلب منك قبل ما تفوت خيي وتعب راسك. انا بعرف بالبيت بتكون قاعد على الطاوله بتقول لها لامك ناوليني البريك. من اراد ان يكون اولكم فليكن خادمكم. بس أنا بحب أقول لك إنه أنا ابنه لدكتور حلو، أنا ما بمسح ولا بكنس ولا بنظف التواليت. قلت له إيه، وين ما نفوت نحن إذا ما رحنا على التواليت نظيفة بدك كل 3 ساعات تفوت تنظف، اليوم دورك، بكرة بتجلي، بكرة بتمسح. قال لي لا أنا بدي أرجع أنزل على بيروت. لقى فيه هلا على الكرسي عامل سكليروز أن بلاك، بيقول لي دخيلك نايلة تعي رجعي خبريني وقت جبرتيني نظف التواليت. ضل جمعتين ما ياكل قد ما انه قرفان.
ونحن شي 25 واحد، شي واقف شي طالع شي نازل. انا اروح على الحقله ما بنفوت على الطواليت قد ايه. قال لي كل مره بخبر مرتي ما في حدا كعرني غير نيلة، لانه خلتني نظف الطواليت قلت له يا ريتك منك قاضي كبيته، خليك تنظف البيت كله هلا. اهم شغله النظافه برا. تفوت على المستوصف مبين انه تعتير وفور بس نظيف. حتى فاجأنا احد القياديين الفلسطينيين هيك بزياره، حتى هو ناقز هيك ما بيصير. عفوا ليش شو في؟ نحن فكرنا مقصرين. قال لا اتركوها هيك زباله والوسخ، لانه بيجوا الاجانب بيشوفونا معطرين ينطونا مساعدات، بس هيك شو بدهم ينطونا؟ قلت له بعدين صرنا صحبة كتير، حرام هو يمكن من بابك. قلت له بيعطونا مساعدات اكثر لانه بيعرفوا كيف عم نوظف المساعدات. ما بنسى انه عبطني بوسني، قال لي شو هالرد؟ قلت له كان اذا عم يعطونا مساعدات واجوا لقوا وسخوا جاي يقولوا شو عم يعملوا المساعدات. سنة 80 قلع الدفاع المدني أكثر من 4-5 سنين اللي كانوا قبل، لأنه كان شغلته الوحيدة هي أنه يفحص الملاجئ، يجبر على تنظيف الملاجئ، رش الملاجئ للأحداث اللي كانت قائمة. سنة 80 صار في عنا شيء اسمه صهريج مي راكب عليه طرمبة نروح نطفي. صار عنا إسعافات روحوا لموا جرحى. وقت اللي فتنا ما كان عندك وقت تخضع لدورات تدريبية 3 أشهر 4 أشهر 5 أشهر. فتنا يعني بخلال أول خدمة تاني خدمة صرنا مكبوبين على الطريق عم نشتغل. روح لم بين قتلة وجرحى، وروح طفي بيوت، إحراش، مزابل، وقلعت معنا. عملت مجموعة 150 شخص، يعني بتطلع فيهم بتفكروا شخص واحد، مش بالتفكير بس بالشغل. نطلع ببعضنا، نفهم على بعضنا، حتى يكونوا هيك. التدريب يكون بالليل على طول، لأنه أنا فاضي بالليل وتحت الشتي وبالوحل. وأنا انزل قل له مثلا أنت بدك تنام بهالجورة، مش قل له أنا بدك تنام بهالجورة، أنا إجي نام قبله بالجورة. قل له هيك بدك تكون بهالوضعية، إنه كنت قاصر فخدك بدنا نقيمك. كنا عم نعلم إسعافات أولية بجنوب، بيجي بدقوا علينا انه بدك تطلعي تشوفي رئيس البلديه والمختار عاملين اجتماع انه انت عم تعلمي سكس للشباب. نحن كان عنا منكان شعراتهم شقر، كانوا يعطونا هن من الكراروس يدواز لنعلمهم الاسعافات الاوليه. واحد ابرص والبنت شقره، انا بصف الشباب حط البنت، يعني هيك تا واحد يعمل اشياء اميزانت. يعني قاعدة أنا راكعة وعم بعلم البوش أبوش لواحد وهيك ومتحمسة وكل شيء إيه ريها أنا وعم بقول لهم كيف بدك تخلع راسها لورا وتعمل هيك وتحط تمك على تمها وتنفخ، لأنه أنت كمان بتعطي مع الغاز كربونيك أكسجين. وعم فسر ومرتاحة على وضعي يعني، وعم بيجوا الشباب ويلا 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 ويلا، واحد يتهرب من واحد لواحد بس يوصل دوره يغير محله. عيطت له شو يا أيمن؟ حمار حمار حمار. قال لي أنا مش عم بفهم عليك وأنا ما بدي وما بعرف كيف بدي أعمل. قلت له لا بدك تجي اقعد، اقعد هون اركع، عمول هيك حط لها راسها لورا بلا ما تخلع، وهو هيك عملها. قلت أنا إلي نيرفو، حط راسها هيك، عمول هيك. أنت ما بدك تبوسها، بدك تنفخ بتمها. جي إيماجيني إنه هلأ بس بده يحط تمه على تمها، هي مهضومة البوبي، لأنه وقت بتكون أنت عم تخلع لها عم بتحط لها راسها لورا وعم بتحط بصيروا إجريها لأنه نخفيف بيطلعوا، يعني ما في خبرك المنظر. وهو شوي هيك مهيج بيقوم بحط راسه هيك وبيقعد ببوسها بو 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 على تمها على مناخيرها على. أنا جنيت، قلت أنا هلأ خلص رحتونا من الضيعة يا عطرة، شو أنا نعمل؟ بيقوم واحد شو يا مدام هيدي شو حفلة قراءة يا ما حفلة شو اسمها؟ شفتي معه حق رئيس البلدية عم تعلمي سكس. حطونا شي جمعة برات الضيعة، رجعنا علمنا سكس.
الإسعافات الأولية بيعلموك إياها إنه تستعمل الأشياء اللي حواليك. أكيد إنه الكرسي، الخشبة، الفولار، الإشارب إلى ما هنالك. بعدين شوي شوي في معدات صارت توصل أو موجودة، هيدي بتتعلمها لما بتفوت على المركز، لأنه بنعتبرها معدات متقدمة، وكانت كلها بعدها بدائية. بإمكانيات خفيفة يجيبوا أمبولانس أو يجيبوا شي فولز يحولوها لأمبولانس. هلأ ضمن كان شكله ضمن الفوضى الموجودة. نحن كان معنا 2 أمبولانس بالدفاع المدني، وحدة ما بتمشي ما بتسوى تضل صافي، وإذا مشيت ممكن تقطع. أستاذ أيسر تبرع لنا هو باص مدرسة زرقاء كانت، بعتقد ماركة فولكسفاجن، فيتركوا الباب الجنابي مفتوح، يحبوا يقفوا على الباب الشباب. يعني إذا هلأ بتدرس كم واحد لازم يطلع بالأمبولانس، كيف لازم تشيل الجريح، كيف لازم توصله على المستشفى، إنه 10 معلبشين بالأمبولانس وبينزلوا على حطوه بالحمالة وبيطلعوا كلهم بالأمبولانس، وبيوصل على المستشفى عم بعيطوا، بيشيلوه ووصلوا. 10 مش عم بقول ما كان يشتغلوا، بس يشتغلوا ضمن الحالة الحماسية. يعني بدنا أكتر من سيارة، ما في غير شوفير واحد. مين بيعرف يسوق؟ بتعرف سوق اطلع. يعني بلشناها هيك مثل أنه بوشقة إذا بدك بالمكان، بس المهم تركض تقدر تنقذ عالم إذا قادر تنقذهم. تقدر تطفي بيت زلمة معطر، إنه اطلع بالإطفائية وامشي يا أخي توصل، إلا ما توصل. يعني إنه مثل ما بتسوق سيارة بتسوق إطفائية، ما عندي غيرك، يلا اطلع. هيك قلعنا. إنه يا خيي ما كان في بهاي المنطقة إلا طبيبين الله يرحمهم، كانوا صاروا ختيارية على حافة قبرهم، فيش مستشفى إطلاقا، في مستوصف وحيد انهار لأنه إجا قصف فيه. صرنا نحن ملزمين، نحن ما تعلمنا لا نقطب ولا نعلق مصل ولا الحروق الضخمة درجة ثالثة واللي بدك إياه، وكلهم ما تعلمنا لنعملهم، تعلمنا لننجزهم باللحظات الأولى، وبصير شغل الطبيب أو المستشفى اضطرينا نعمل اللحظات الأولى وللأخير. أنا موظفة بالصليب الأحمر، مكتبي كان بسبيرز، ولكن وقت اللي صار في قطع طرقات وأنا ساكنة بنهر الموت اضطريت إني أبقى بنهر الموت، وهون حسيت إنه لازم أعمل شيء، ما في أقعد. أنا بلشت انطلاقا من بيتي. ببيتي كان في شقة مقابل أهلي فاضية، فتحتها مستوصف وفتحتها كورسو كوريسم للجوار، يعني عملت نداء بالضيعة واستعنت بكذا طبيب اجوا عملوا محاضرات، وبلشنا نجهز اكيب سكوريس بالمنطقة، وفتحت بنك دم بأنطلياس، وصار يجي الناس يعني بسيطين يتبرعوا بالدم تنجهز للجرحى يلي عم يجوا. فتحنا مركز كبير بصيدا بسور، طلعنا على النبطية، ومركز بمرجعيون، بس المراكز الكبار كانوا بسور وصيدا. حكيت جاري، قلت له بدي استشيرك، شو رايك اسس مركز الصليب الاحمر؟ قال لي شو عم تعمل؟ كيف بدك تاسس مركز بالصليب الاحمر بجنسنايا؟ هالافكار منين عم بتجيبها؟ قلت له هطرح لك على المعادله البسيطه. قلت له انا كشخص ما فيني اقنع طول السنه شخص بفكرته. قال لي بلا بسيطه بتقنع واحد. قلت له اوكي، نحن بال74 قنعت واحد، بنصير 2 بال75 هاثنين قنعوا 2 بصفوا 4، بال76 الأربعة بيقنعوا 4 بصفوا 8، بال77 8 بيقنعوا 8 صاروا 16، بال78 أسست مركز بجنسنايا. رحت بالملالة رحت بالملالة من بكفية على المروج، ما في غير هالملالة عم تمشي على الطريق، ضو الملالة على الطريق لا ضو
ولا سيارة ولا حركة. كيف رحت ما بعرف. اخذي معي حكيمان عند رهبة اليسوعية، فتحنا مستوصف، عطونا غرفتين هيك، فتحنا مستوصف وصار نطبب الناس يلي بتواجدي بالمنطقة. بسنة 80 اشتريت شقة أرض بالدين، نصها بالدين. حكتنا حكم أبو سور، حكينا نعمل مستشفى. هلا القصف كان يومي عصور، والقصف يجي بشقفة الأرض اللي اشتريناها، ومستحيل تقدر تعمر. والزعران اللي موجودين بالمنظمات الفلسطينية ما عمال يخلوك انت تتحرك وتعمل، ولا بدك رضاهم. الشباب بطلوا كلهم، وشقفة الأرض انشرت براس السنة. قلت لهم إذا لا أنا بدي أدبر على شركة تاني. لقيت شركة، الحمد لله لقيت شركة، 3 شركاء من أفريقيا. فهمنا المشروع جيد جدا، في مكسب مادي إلكم، مكسب معنوي، مكسب إنساني، مكسب اجتماعي، اللي بدكن إياه فيه. اقتنعوا، عمرنا المستشفى. بدينا بشهر آذار سنة 82 خلصت المستشفى، 100 سرير مجهزة. كان بس بكسروان سادة لبنان، لأنه سان جورج هجلتون كانوا القوات حاطين دبابات بالباركينج تبعهم، والسان لويس كذلك. يعني سان لويس تقريبا على الأوتوستراد مسكرين اثنيناتهم. باقي سادة لبنان. برهن اليوم صاحب المستشفى عن تفاني غريب يعني. اليوم اكيب الطبابة، طيب إذا ما بتجيب لها الدواء وما بتجيب لها المعدات وصيانة المستشفى، ما فينا نشتغل. شو نشتغل بالشارع؟ كان عنده علاقات، ومش إنه غاب، لا، ضل كل يوم يجي على المستشفى ونشوفه عم بيتصل بالناس وما بعرف شو، يعني ضل نشيط. ويمكن لو منه ما كنا قدرنا كملنا الشغل يعني. بقى ما انقطعنا ابدا، وقدرنا لبينا الجميع ابدا. خدمات العامة، هذا الخدمات العامة نحن مسؤولين عن صيانة التليفونات، اسانسورات، براد الاموات بمستشفى ربير. عرفت كيف؟ رغم انه مستشفى كتير انضربت، صاحبها ما كان يسكرها، عنده علاقات قوية. عرفت كيف؟ كان يجي دعم من قطر ومن السعودية ومن هون. يعني هو مرتين رممها مرتين. ما بعرف كيف اشتغلنا، ما بعرف. ما تسألني منين بنجيب القطن، كيف بنجيب البنزين، كله هيدا ما معك فرانك، والناس تساعدك والناس تبعت لك. بعدين قل لي وين في كان كهرباء؟ ما كان في بعد شو بيقولوا موضة الجنراتورية. يعني كانوا بعدهم عم بيشتروا هودي الجنراتور الهوندا الصغار. ايه تقلة كان عنده هودي جنراتور على طريق. ايه اجى شخص عطاه مصاري، قال له هو بعثها للمركز تبع الصليب الأحمر. أنا بناية تاني لحالة، هيدي منفردة عن المبنى المستشفى الرئيسي. هيدي 4 طوابق، هيدي كلها عبيناها مرضى. إيه، لأنه هيدي مش مواجهة للخطوط التعماس. اللي مواجهة لخطوط التعماس كنت تتفضى. عملنا 4 طوابق تحت الأرض. مطرح ما حطينا التخوتة حطيناه 4 أيام سوسول. بالدوزيام سوسول عملنا العملية، بالتروازيام سوسول حطينا الانتندانس، هيدي الكويزين امبولانت. غرفة العمليات كان بالطابق الأول. مشكلتها أنه بالطابق الأول ما حطوا لها متاريس، يعني حطوا لها من جوا رمل. أوضة العمليات كانت برابع طابق. وقت صارت المعارك وخاصة حرب التحرير، نقلوا أوضة العمليات لتحت الأرض. كان في اكيب صيانة كتير قبضيات، وعملنا أوضنا صرنا ننام تحت الأرض نحن كمان حتى ما ناكل الشامبلة. اجا بشير جميل قال ليكي نايلة بدكم تعملوا مستشفى ميداني. قلت له وين؟ قال بالأشرفية ورثناه.
مطرح ما كان هلا 101 البنايه بالوجه اللي عملنا فيها مستشفى، بس انا اوتوريتان كانوا شايلين لي البادج تبعي لانه ما كان لي حق افتح مستشفى ميداني بلا ما اخذ الاكور من جنيف، ما في مصاري. سكرنا المنطقه للصليب الاحمر. انا قلت لهم للاحزاب، وكان في كمان الوطنيين الاحرار، وكان في قلت لهم للاحزاب انا بعمل اتصالات مع السوريه وانتم امنوا لنا انه ما يصير في علينا. وبلشنا من 3 اكتوبر من 78 ال100 يوم تبع الاشرفيه، اشتغلنا 3 اشهر. اجوا كل الحكمه تبع المستشفيات ساعدونا كلهم ببلاش، كلنا اشتغلنا. صارت الناس تيجي شي يشطف، شي يمسح المستشفى، شي طعمه، ما كان في شي يعني، كله كنا نعلق السيروم بالحدايد تبع البتون تبع العمار. مسؤول عن وزاره الافير سوسيال بعت لنا تخوته، ركبنا تخوته طلعوا الاولاد الصغار، صار بس تحط المصابع عليهم يبقى اجري نازلين هيك، نضحك يعني نضحك تما نبكي. بعدين هو بدي نروح على التواليت، بدك تخلق تواليتات. كان عندنا بالصليب الاحمر الدولي شخص كتير يحب لبنان، بعثت له مساج بVHA، قلت له قصتي هيك اذا بتبعت لنا تواليت شيميك. انا كنت اقرا انه في تواليت شيميك، ما في 4 أيام طياره خاصه جايبه تواليت شيميك وجايب لنا دي تروس من الصليب الاحمر الدولي. وعندكم ادويه كافيه؟ قلت له لا. طلعت عند بيرتي، الله يرحمه كان صاحبنا كتير، قال لي ليكي نيلا انت عطلاني هام، هون فتح الفرماسيه وهو محربجي وانصاب. قال لي بتبقي تحطي لي شو بتستعملي اول ليله؟ امبولانس مثل ما هي نزلنا، بدنا نشتغل جراميسين pour ne pas amputer les pieds. تيجي الأزيفة على اجره لواحد. ما عملنا امبوتاسيون وحده جراس وجراميسين هاللي جبناهم من عند بيرتي. اشترينا دواء بالليستا $250,000 بيتوفى بيرتي وانا اخذي $250,000 دواء منه وما معي مصاري. كيف بشنيس رابع يوم بيجي اكيب TF1 مثل افضالكم، خبرينا كيف عملتي هالمستشفى وما معك مصاري؟ كيف؟ قلت له بلبنان بيعطى الهم، اهم شيء البوتنسيال الهيومان، السكوريست موجودين والحكمه، مش هيك؟ بينزلوا الفيديو، بدق المدير اللي ما كان يحكيني بيقول لي وقفني لك معيشك على 4 أشهر يعني من استعذير، ورح يجيكي بكره 2,000,000 وشي فران رح نبعث لك منهم مصاري للبنان. انا وصل كونتابيليتي ما كنت افهم شيء. بعتون على المركز على بيروت، وفينا المصريات، زبطنا شوي حالنا. اعطتني الرئيسي 25 ليره 25,000 تشكرنا على الشغل الحلو، والجيش عم بيقول لها انه شو هالشباب ومنهنيكي يا مدام. انا بدي ارد لها الانفلوب، بتقول لي لا خديها نيلا، وبياخدها واحد من الشباب وبينزل عند عزيز كان فاتح حد الصليب الاحمر على سبيرز، بينزل لعنده بيتبضع فيهم كلهم بسرعة وويسكي ودخان وجامبون ومغربيه خالصه، مغربيه هيك جيب. قال لي نيلا ليكي ما تطلعي فينا ولا شيء، نحن بدنا ناكل، خلصنا بقى فقر وتعتير وضب بالشد، ما بدنا نرد لهم ولا ليره. قلت له مبروك. هيك يعني تتقول لي كيف نظمت انت عامله اداره مستشفيات؟ لا انا ممرضه، كنت اعرف انه عايزني هيك. بدي اقول لكم شو قالنا مختار هالبلد، وانا عم ترجم له شو عم بيقول المندوب الدولي، انه اذا بدكم شي مساعدات بحاجه لشي نحن بنحاول عقد ما فينا نساعدكم. قال لي بشراسه المواطن الشرس هيك اللي عند فوينه غير شكله اختيار، بس عند فوينه بعده بيصل للسما. قال لي يا استاذ ليك بتقول له اذا في شي بلد بالعالم بحاجه يجي نحن بنساعدكم. نحن بدناش غير رضا الله والعالم اللبناني رفع وغير هيك بدنا شيء. شو هالناس هاي ناسنا له.
هاي ناسنا. كان معكم معبر بأول حلقة من الموسم الثالث. بالحلقة الثانية التطوع والعمل الإنساني. إذا عم تحبوا المضمون سبسكرايب ودعمونا على باتريون.